اليوم جينا للسوق ولاد دحو باش نتعرفوا على الاثمنه ديال الحواله. مع الدخلة لقينا الشوايه هادو اللي كيبان لكم 52000 الوحدة. دور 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 غلط على بقى انا قلنا لك كاين. الناس يلا حلال مطيب سير الله يجزيك خير. تبدو بشوية عليكم. سير 4 دراهم ولا حاجة سكر. عرفتي واحد الاجواء كاينه هنايا واو كم هربنا من اجل هذه اللحظة. دابا جبنا الطاجين، مازال غادي نقينا الخضرة وغادي نصبو شي طاجين ديال البيض ومطيشه يكون ناضي. دابا من بعد ما نقينا الخضرة غادي نحطوها في الطاجين. حاط لي الطاجين، حاط لي كلشي غنطيب ياك؟ طيب. حاط لي الاقامة، حاط لي كلشي، حط زيت العود. دابا نصبو شي نصيب ناضي. غنديرو الكمون، غنديرو شي شوية د الملحة، غنديرو التحميره، وغنديرو شوية د البزار، نديرو الزبيره تا هما هنا. وصوت عليه يطيب. عاودها لي يا منير، عاودها لي يا منير. الله الله الله، انا مقدم ما شاء الله. بسم الله. لا لا ناضيه. هنا بقات واحد البيضة ديال الخضر دابا مفكوسه. انا سبحان الله ماشي هي البيض يكون فاكس زعما، لا حركة كاينه تما، ماشي هي البيض يكون جاري يكون داكشي ناشف. هكا تخص مرتك احمد. نعم تخلي لك البيض خضر شوية، لا ما كخليتيه لا راه ما كطيبش مزيان صافي. تخاصم انا وياها. راك مريض.